بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الرحمن مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علم البیان الشمس والقمر بحسنا والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والذين وضعها للأنعام فيها فاكهة ونجد ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان